سمع الله لمن حمده. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، لك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة آتية لا ريب فيها. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا. اللهم فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا خطأنا وعمدنا وهزلنا وجدنا وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. إلهنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حنان يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجمال والكمال والعظمة والسلطان. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك، واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا غاية أملنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة برحمتك هي دارنا وقرارنا يا أرحم الأرحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم ما قسمت في هذه الليلة
الشريفة المباركة من خير وصحة وعافية وسعة رزق، فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب. وما أنزلت فيها من شر وبلاء وفتنة فاصرفه عنا وعن جميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين، وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم انقلهم جميعا من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جناتك جنات الخلود، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم قيض من أهلنا وأحبابنا وذرياتنا من يدعو دعاءنا ويلح إلحاحنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. إلهنا نسألك الثبات عند السؤال، نسألك الثبات يوم ينفخ في الصور ويبعثر ما في القبور. إلهنا يا حنان يا منان يا من أظهر الجميل وستر القبيح يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا نزل بنا هادم اللذات. اللهم اجعل القبور بعد فراق الدنيا خير منازلنا، وافسح فيها مد أبصارنا، واجعلها روضة من رياض الجنان. تلقنا يا مولانا بروح وريحان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا الله يا أمان الخائفين، يا رجاء المنكسرين، يا ملاذ الخائفين، يا غياث المستغيثين. اللهم أغث إخواننا المستضعفين المفتونين المسلمين في كل مكان. اللهم كل إخواننا المستضعفين في بلاد الشام وفي أراكان. اللهم فرج همهم ونفس كربهم وأقل عثرتهم وتول أمرهم واشرح صدورهم ويسر أمورهم، واحفظهم في أموالهم وأنفسهم وديارهم وعقولهم يا رب العالمين. وانصرهم على من بغى عليهم يا قوي يا متين. اللهم عليك بالظالمين، عليك بالظالمين الذين قتلوا عبادك المؤمنين، عليك بالظالمين الذين فتنوا المؤمنين. اللهم عليك بشبيحة الشام وطاغيته فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا، أرنا فيهم عجيب قدرتك. اللهم لا ترفع لهم في أرض الشام راية، واجعلهم لمن خلفهم عبرة وعظة وآية يا قوي يا متين. اقذف في قلوبهم الخوف يا قوي يا ملك. اللهم قلب تقدمهم تأخرا يا قوي.
قوي يا متين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا، وبالسعادة آجالنا، وبلغنا مما يرضيك آمالنا. ربنا تقبل صلاتنا ودعاءنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وصيامنا، اجعل لنا من ليلة القدر نصيبا يا رب. بلغنا ليلة القدر يا رب، بلغنا ليلة القدر، واجعلنا ممن يفوز فيها بعظيم الأجر يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.